Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Penyakit panjenengan makhluk Allah, mbak ingat makhluk Allah, kula makhluk Allah. Sami-sami makhluk benar-benar nggih. Monggo ngawas teng lahir batin mbak ingat film jalan tangan sumengkir personal itu anak bulan Allah dan Allah menyimpan menungso bila robos tanggal dina tunggal. Salintunipun bangsa sama kemawon kan tujuan ingkang kula nyakiti ingkang dene tangan sumengkir sareng kula kula kandangan ingkang sumengkir sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man itajaba fi jabarutihi an khalqihi fala aynun tarahu lan lidawlati dasiwahu. Subhana man itajaba fi jabarutihi an khalqihi fala aynun tarahu lan lidawlati dasiwahu. Subhana man itajaba fi jabarutihi an khalqihi fala aynun tarahu lan lidawlati dasiwahu. Subhana man itajaba fi jabarutihi an khalqihi fala aynun tarahu lan lidawlati dasiwahu. Itu ya. Di tempat ya, karena asal ya. Aku udah wujud mulai ya. Kamar kita kasar ya. Ya, itu ya. Yang betul. Subhana man itajaba fi jabarutihi an khalqihi fala aynun tarahu lan lidawlati dasiwahu. Subhana man itajaba fi jabarutihi an khalqihi fala aynun tarahu lan lidawlati dasiwahu. Subhana man itajaba fi jabarutihi an khalqihi fala aynun tarahu lan lidawlati dasiwahu. Subhana man itajaba fi jabarutihi an khalqihi fala aynun tarahu lan lidawlati dasiwahu. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw fa hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Subhana man itajaba fi jabarutihi an khalqihi fala aynun tarahu lan lidawlati dasiwahu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw fa hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد قد قتلت أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد قد قتلت أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد قد قتلت أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Tangan itu ya, ini lambung tangan itu ya, jangan ingat itu tempat ya, yang itu ya, yang itu. اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود شرا وجرا في الدنيا والأخرى للوصوم وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود سرا وجرا في الدنيا والأخرى للوصوم وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود سرا وجرا في الدنيا والأخرى للوصوم وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبرك والعلم في البلاء والوباء والمرض على جسمه طاهر مطهر معطر منور من اسمه مكتوب مرفوع موضوع الله والقلم شمس الدهى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلام بالقاسم سيد الكونين والسفي الثقلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأعراب والعجم نبي الحرمين موعود المشرقين والمغربين. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبرك والعلميد في البلاء والوباء والمرض على جسمه طاهر مطهر معطر منورا من اسمه مكتوب مرفوع موضوع الله والقلم شمس الدهى بدر الدجى نور الهدى اسمه ظلم بالقاسم سيد الكونين الصافي ثقلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأعراب والعجم نبي الحرمين موعود المشرقين والمغربين. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما.
ya. Tarik nafas baiknya betul menjelat ya. Tarik lagi dulu ya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Tapi tahu nafas baik kan? Kata bagaimana sih? Lo terus akan dia? وقل جلك وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جلك وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جلك وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفي الآخرة وفي ندم إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفي الآخرة وفي ندم إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفي الآخرة وفي ندم إنك على كل شيء قدير. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا محمد يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا محمد يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا محمد يا رسول الله. إذا جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إذا جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إذا جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تلقي بها الركبة والحيبة وقلوب الكافرين والمشركين والمنافقين والظالمين والحاسدين والمفسدين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تلقي بها الركبة والحيبة وقلوب الكافرين والمشركين والمنافقين والظالمين والحاسدين والمفسدين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تلقي بها الركبة والحيبة وقلوب الكافرين والمشركين والمنافقين والظالمين والحاسدين والمفسدين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد واسقنا الظالمين بالظالمين وأحرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد واسقنا الظالمين بالظالمين وأحرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الضر الأزهر والياقوت الأحمر والنور الأزهر والشر الله الأكبر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الضر الأزهر والياقوت الأحمر والنور الأزهر والشر الله الأكبر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الضر الأزهر والياقوت الأحمر والنور الأزهر والشر الله الأكبر. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم المكتوب من نور يسير على المعبد ذا الباب المخلد في قلب نبيك ورسولك محمد، وأسألك باسمك العظيم الواحد بوحدة أحد المتعال وحدة من عدد المقدس عن كل أحد وبحق بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أن تصلي على سيدنا محمد سر حياة الوجود وسبب الأعظام لكل موجود صلاة تثبت في قلب الإيمان وتحفظني القرآن وتفحمني منه الآيات وتفتح لي بها نور الجنة ونور النعيم ونور النظر إلى وجهك الكريم وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد. Ya Pak, teman nafas mulai Mbak. Enten nyata lho Mbak. Oh, watuke. Serik Quran. Namung betul. اللهم إنا نسألك اسم العظيم المكتوب من نور وسيان على العبد دائم الباقي المخلد في قلب نبيك ورسولك محمد، وأسألك باسم العظيم الواحد بوحدة أحد المتعال وحدة الكم العدد المقدس عن كل أحد وبحق بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أن تصلي على سيدنا محمد سر حياة الوجود وسبب الأعظام لكل موجود صلاة تثبت في قلب الإيمان وتحفظني القرآن وتفحمني منه الآيات وتفتح لي بها نور الجنة ونور النعيم ونور النظر إلى وجهك الكريم على الوصام وبارك وسلم.